ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد هنتكلم عن واحد من اجمل الحبوب واهمها وافيدها على الاطلاق. النهارده حلقتنا عن الشعير. شوف، الشعير مشهور جدا اللي الناس بتاخده بتغليه وبتشرب ميته عشان مشاكل الكلى. يعني ابسط تجحه كده اي حد في مصر لو سالته الشعير ده بيستخدم في ايه يقول لك الشعير ده احنا بناخده وبنغليه لو عندنا مشاكل في الكلى. زي ما هنشرح النهارده في ابحاث النهارده برضو الكلام ده اكد وثبت علميا بالدراسات. مفيش شك في ده 1 في 1000 يعني. وبرضو في السنه ناس كتير يعني عارفه الحديث المشهور بتاع ستنا عائشه لما كانت بتتكلم وقالت ان الرسول عليه الصلاه والسلام قال ان التلبينه مجمه لفؤاد المريض تذهب ببعض الحزن. يعني الرسول عليه الصلاه والسلام كان بيوصف او كان بيوصي اهله بعمل مغلي الشعير باللبن اللي هي التلبينه للناس اللي بيكون عندهم اعراض الاكتئاب او اعراض الحزن، زي مثلا موت حد عزيز ولا حاجه. يعني الشعير فيه منه مستحضرات بالفعل موجودة في الأسواق والناس ما تعرفش الموضوع ده كتير، يعني اللي هو زي البريل زي البربكان اللي هو مشروب الشعير. مشروب الشعير طبعا أنا هنا لو أنصحك اللي أنت تشرب حاجة زي كده اشرب المشروبات دي اللي هي بتكون خالية من السكر. يعني ما تجيبش مثلا فيروز أناناس فيروز تفاح عشان السكر اللي فيها، لا، أنت ممكن تجيب البريل، ممكن تجيب البربكان اللي هو الشعير. بلاش اللي هي المحلاة اللي بيكون فيها طعم وريحة وسكر، بلاش الحاجات دي. لو انت عاوز تستفاد من المشروبات دي هاتها اللي هي الشعير المنزوع منزوع الكحول، مفيش مشكلة خالص. ولكن احنا النهاردة هنشرح لك طريقة اجمل واحسن اللي انت تحضر بيها الشعير، احسن بكتير جدا حتى من البريل والبربكان والكلام ده. وهنشرح الوصية بتاعت الرسول عليه الصلاة والسلام كان ازاي كانوا بيشربوا الشعير او بيتناولوه بانتظام. في السنة برضو كان مثبت ان الرسول عليه الصلاة والسلام كان بيحب اكل الخبز بتاع الشعير. يعني هم كانوا في زمن الرسول عليه الصلاة والسلام كانوا بيعملوا الشعير ده بيطحنوه وكانوا بيعملوه خبز. فانت ممكن اللي انت برضو تخبزه مفيش مشكلة خالص، هو بيتطحن وبيتخبز زيه زي القمح بالظبط. ولكن طبعا بعض الناس بتكره الخبز بتاع الشعير عشان ممكن يكون جامد شوية، مش زي القمح بيكون لين وطري كده، بس هو افيد كتير جدا من الخبز بتاع القمح كتير يعني. طيب، ايه هي الدراسات بتاعتنا النهارده؟ عندنا النهارده 24 مرض الشعير بيعالجه، 27 تأثير وفايدة للجسم، 40 دراسة. الدراسات بتاعت النهارده يا جماعة فيها مفاجآت، هتتبسط الصراحة ما تعرف ان الشعير بيعمل الحاجات اللي احنا هنشرحها في حلقة النهارده. يعني اول دراسة في 1 ديسمبر 2010 معمولة في الاردن. الدراسة بتتكلم ان الشعير فعال جدا في تخفيض الكوليسترول الضار بتاع الدم. احنا عندنا الكوليسترول يا جماعة زي ما شرحنا في الحلقات اللي فاتت، عندنا الكوليسترول ده نوعين: ال LDL اللي هو الكوليسترول منخفض الكثافة او بنسميه، انا دايما بقول عليه كلمة واطي، اللي هو الكوليسترول الواطي وهنشرح ليه، وال HDL اللي هو الكوليسترول عالي الكثافة. احنا دايما هنقول كلمة بس عشان نحفظ مين فيهم الضار ومين فيهم الحميد. بنحب ان الواطي يفضل واطي والعالي يفضل عالي، فاحنا عاوزين نخفض الكوليسترول منخفض او واطي الكثافة، وعاوزين نعلي الكوليسترول عالي الكثافة. الدراسة اللي اتعملت في الأردن في 1 ديسمبر 2010 بتقول إن الشعير
فعال جدا في تخفيض مستوى الكوليسترول الضار، وبيرفع من كمان الكوليسترول النافع. ممتاز جدا جدا جدا. ده اول دراسه. تاني دراسه معانا في فبراير 2004 في امريكا، اكدت الدراسه بتاعه الاردن برضو ان الشعير نفس القصه، بيخفض الكوليسترول بتاع الدم الضار وبيرفع الكوليسترول النافع. لكن الدراسه دي اكدت على نقطه مهمه جدا، ان تناولك الشعير بانتظام بيحمي قلبك وبيحمي شرايينك من التلف. فانت لو عندك مشاكل الكوليسترول لازم وحتما ولا بد ان انت تستخدم الشعير يوميا بالطريقه اللي انا هشرحها في حلقه النهارده. انا هشرح لك احسن طريقه تقدر ان انت تحضر بيها ميه الشعير وتعمل منه يعني خلطه صحيه بلا منازع فظيعه زي ما هنشرح ان شاء الله النهارده. يعني الدراسه رقم 3، ودي اهم دراسه عن الشعير، يعني ده وجهه نظري في الدراسات بتاعت النهارده، دي اهم دراسه النهارده هنقولها عن الشعير. الدراسه اتعملت في 1 اكتوبر 2017 في اليابان. الدراسه دي بتقول ايه بقى يا جماعه؟ مفاجاه، ان لو انت استهلكت الشعير يوميا لمده 12 اسبوع، ايه اللي هيحصل لك؟ هتفقد من محيط كرشك، المحيط بتاع الكرش، يعني لو انت قايس كرشك بمازوره، عارف انت المازوره اللي هي بتاعت الخياط، بيقيس البطن او بيقيس المحيط بتاع الايه؟ محيط البطن. لو انت عندك محيط البطن كبير، بمعنى اصح بين قوسين يعني عندك كرش، الدراسه بتاعت اليابان بتقول لك لو انت شربت ميه الشعير يوميا لمده 12 اسبوع، يعني 3 شهور، هتفقد من محيط بطنك 10.7 سنتي، تقريبا 11 سنتي. متخيل؟ 11 سنتي من كرشك هيطير لو انت شربت ميه الشعير كل يوم لمده 12 اسبوع. الدراسه دي خطيره. اي حد عنده كرش يا جماعه من النهارده لازم يواظب على ميه الشعير، يخفض لك الكوليسترول بتاع الدم. اللي بيبقى عنده كرش دايما الكرش بيكون مصاحب لارتفاع كوليسترول الدم عشان مقاومه الانسولين. هينزل لك الكرش وهيعالج لك الكرش مع مين بقى؟ فاكرين في الحلقات بتاعتنا اللي فاتت تجمعات يا اهل التجمعات، مع خل التفاح والليمون. دي حاجه تاني، حاجه ايه؟ صحيه اهو، بنتكلم فيها اللي احنا ازاي نتخلص من الكرش، وهنعمل حلقات بقى عن الكرش، هنلم الكلام ده كله مع بعض ان شاء الله، واحنا بنتكلم عن السمنه وطرق علاج السمنه المتعدده، من اول النظام الكيتوني ازاي نظبط هرمونات الغده الدرقيه لو انا عندي قصور في الغده الدرقيه، ازاي اعالج مقاومه الانسولين لو انا مش بحب اتبع حميه الكيتو، لان في بعض الناس ما بيكونوش عاوزين اللي هم يعملوا الكيتوجينيك دايت يعني. طيب الدراسه رقم 4 في 31 ديسمبر 2009 في اليابان برضه، ان الشعير فعال جدا في علاج النقرس. وانا كنت اتكلمت في الحلقات اللي فاتت عن مين يا جماعه بيعالج النقرس لو تفتكروا؟ تجمعات يا اهل التجمعات، البقدونس. اذا انت عندك البقدونس، الشعير، ده رقم 2 اهو. المرضى اللي عندهم ارتفاع في اليوريك اسيد في الدم، او ارتفاع في بلورات اليوريك اسيد اللي بتنزل قلنا تقيله، فالجاذبيه الارضيه بتنزلها تحت، فبتنزل في الصباع الكبير وتورمه، وبتعمل الم رهيب في المفاصل، وبتعمل مع الوقت كمان مشاكل في الشرايين. لازم وحتما ولا بد ان انت تشرب الشعير كل يوم، طبقا للدراسه اتعملت فين؟ اتعملت في اليابان. طيب الدراسه رقم 5 ودي اتعملت في كوريا في 2 ديسمبر 2016، بتقول ان ميه الشعير المخمر، وهنشرح الطريقه بتاعه تخمير الشعير يا جماعه، لان ده اهم طريقه واحسن طريقه تشرب بيها الشعير، اللي انت تشرب الشعير مخمر فيرمنتد، زي ما انت بتخمر كده، او بتخلل الترشي، او زي ما احنا بنحب اللي هو خل التفاح بالخميره بتاعته، وزي الزبادي. كل ده اطعمه مخمره، اطعمه بالبكتيريا الحميده اللي احنا بنحب اللي احنا نزود البكتيريا الحميده بيها، واللي احنا نغذي القولون بيها ونغذي الجسم بيها. ان الشعير المخمر فعال جدا في علاج مشاكل القولون. لو انت عندك التهاب في القولون مزمن، لو انت عندك امساك مزمن، لو انت عندك اسهال مزمن، لو انت عندك انتفاخ مزمن، لو انت عندك بطنك منفوخه، يعني كرش وبطن منفوخه الاثنين مع بعض، يقول لك بطن محجره. الدراسه بتاعت كوريا اللي اتنشرت في 2 ديسمبر 2016 بتقول لك يا مؤمن لو مشيت على ميه الشعير المخمره بانتظام هتتخلص خالص من التهابات القولون
وهيرجع القولون لطبيعته، وهتخش الحمام كل يوم بانتظام، لا اسهال ولا امساك ولا انتفاخ ولا تحجر ولا تطبل بطن ولا القرف ده خالص ان شاء الله. الدراسه رقم 6 في 20 يونيو 2019، مش ملاحظ معظم الدراسات يا جماعه في اخر 10 سنين، اخر 10 سنين او اخر 20 سنه علم النباتات الطبيه والتغذيه اتعمل عنه دراسات كتيره جدا، الناس بقى عندها وعي في كل العالم. الدراسه رقم 6 في 20 يونيو 2019، الدراسه برضه في كوريا، ان ميه الشعير دواء ممتاز لعلاج الامساك، وده اللي احنا اكدنا برضه في الدراسه اللي قبلها، ان الشعير فعال لالتهاب القولون. بالتبعيه بالتاكيد الشيء اللي هيعالج التهاب القولون هينظم من حركه الايه؟ هينظم من حركه القولون، فبالتالي هيعالج برضه المشاكل المرتبطه بالقولون زي الامساك، وده اللي اكدته الدراسه دي. مين في النباتات الطبيه اللي احنا شرحناها في الحلقات اللي فاتت كان برضه بيعالج الامساك لو تفتكروا؟ تجمعات يا اهل التجمعات، التين. لو انت عندك امساك عليكوا على التين، وعليكوا على الزبيب اللي في ميه، وعليكوا على الشعير، كل دي حاجات بتعالج السبب. وبلاش اللي انت تاخد ملينات اللي بتدمر لك محتوى البوتاسيوم والكالسيوم في جسمك، وبتعمل تعود بعد كده ما عادش ينفع تخش الحمام الا بيها. لا، احنا بنقول لك اهو علاج السبب، علاج السبب اللي انا اعالج التهابات القولون، اللي انا اعالج مشاكل القولون، اللي انا استخدم الشعير، اللي انا استخدم الايه؟ اللي انا استخدم التين. الدراسه رقم 7 في 19 فبراير في 2019، السنه اللي فاتت اهي، لا سنه دراسه جميله كده، ان الشعير فعال جدا في علاج قرحه المعده. مين يا جماعه اللي احنا كنا بنتكلم عنه في قرحه المعده وقلنا اللي فعال جدا برضه في علاج قرحه المعده، واللي هو بيعمل اعاده بناء لقرحه المعده؟ قلنا مين لو تفتكروا في حلقه مين؟ حلقه الكرنب. قلنا الكرنب من الادويه الفعاله جدا في علاج قرحه المعده. قلنا للغذاء بتاع مريض التهاب المعده والقولون هو مين؟ هو البطاطس. لو تفتكروا قلنا البطاطس مش بس بتغذي المريض اللي عنده التهابات في المعده، لا ده كمان بتعالجه. قلنا اللي احنا لما نيجي ناكل البطاطس لو احنا عندنا التهاب في المعده او التهاب في القولون، ممنوع ناكل البطاطس المقليه، بناكل البطاطس بتاعتنا اما مسلوقه او اللي هي البطاطس المهروسه بمعنى اصح، او البطاطس اللي بتكون موجوده في الخضار البسيط كده، بلاش البطاطس المقليه الله يبارك لك يعني. طيب دي الدراسه رقم 7. ايه تاني؟ الدراسه رقم 8 ودي اتعملت في امريكا في 26 سبتمبر 2019، اللي احنا كل 100 جرام من الشعير في كمية كبيرة جدا من مادة فعالة او حمض اميني اسمه تريبتوفان. بيعمل ايه حمض الاميني اللي اسمه تريبتوفان ده يا جماعة؟ بيعالج الايه؟ التوتر العصبي، بيعالج الاكتئاب. خد بقى المفاجأة، جماعة بتوع ماليزيا وهم شطار عملوا دراسة عن التلبينة، يعني جابوا مرضى عندهم اكتئاب وشربوهم لمدة كل يوم لمدة 3 أسابيع، لمدة 3 أسابيع كل يوم. اتعملت الدراسة على 30 عيان، 30 مريض بالاكتئاب. بعد 3 أسابيع المرضى اللي عندهم اكتئاب اتشافوا أو ربنا شفاهم من الايه؟ من الاكتئاب، توصية للوصية بتاعة الرسول عليه الصلاة والسلام، ان لو انت عندك حد عنده حزن في البيت او عنده اكتئاب في البيت او مات له حد عزيز او عنده اي سبب من الاسباب اللي بتخليه حزين او عنده اكتئاب، شربوا الشعير بانتظام. يبقى انت عندك دراستين، دراسة بتؤكد المادة الفعالة اللي موجودة في التلبينة او في الشعير بتعالج الاكتئاب، الدراسة دي في 26 سبتمبر 2019 في امريكا. اما الجماعة بتوع ماليزيا هم شطار عملوا دراسة اكلينيكية، جابوا 30 مريض ادوهم الشعير المغلي في اللبن كل يوم لمدة 3 أسابيع، وجدوا بعد 3 أسابيع الحمد لله للمرضى اللي كان عندهم اكتئاب العلاج تم والشفاء تم والاكتئاب الحمد لله راح. طيب أنا هنا في النقطة دي بتاعت الاكتئاب هقول نقطة مهمة جدا. بصوا يا جماعة، المرضى بتوع الاكتئاب بيكونوا درجات، يعني في مرضى الاكتئاب بيكون اكتئاب بسيط متوسط شديد لدرجة اللي هو بيعمل حاجة زي المل الانتحار. أنا مش عاوزك اللي أنت وأنت بتستخدم الشعير اللي انت تقول انا هستخدم الشعير النهارده وهوقف دواء الاكتئاب بتاع النهارده. ما ينفعش هذا الكلام. لو انت ماشي على دواء اكتئاب اصبر، بس انت ممكن تاخد الشعير مع دواء الاكتئاب، لان في بعض الاحيان ادويه الاكتئاب حتى ما بتكونش عامله نتيجه مع المريض، بيكون بيضطر الدكتور يكتب له دواء واثنين وثلاثه، ودواء للاكتئاب ومهدئ ودواء للوسواس، بيكتب له ادويه كتير. انت ممكن تستخدم الشعير حتى مع الادويه بتاعتك مع الوقت ومع الانتظام، زي ما انت شايف كده في الدراسه 3 أسابيع
ممكن ان انت واحده واحده خلاص ربنا يشفيك ويعافيك وتتخلص من الادويه دي. وانا عاوز اقول لك على نقطه، ان الدراسه اتعملت لمده 3 اسابيع وكملوا، يعني المرضى دول كملوا. فخلي عندك صبر. تاني، انا دايما وفي كل حلقه من حلقاتي وانا بتكلم فيها عن النباتات الطبيه بقول للمريض خلي عندك صبر، خلي عندك صبر. ابن سينا قالها، الصبر نص الشفاء. ما تستعجلش، انت ما بتاخدش مسكن. انت مش النهارده هتشرب الشعير بعدها بساعتين يا لهوي والكتاب ما راحش ليه. مفيش الكلام ده، مش هيحصل. خلي عندك صبر، ادي للشعير او ادي للادويه الطبيعيه وقتها عشان تعالجك بجد وتحس بفرق. خلي عندك صبر وقيم بعد اسبوعين ل3 اسابيع مع استخدام النباتات الطبيه عامه في الشيء اللي انت بدات تستخدمها عشانه. الدراسه رقم 10 هي اخر دراسه معانا. الدراسه دي اتعملت في اسبانيا في 28/11 في 2019. ان الشعير بتمنع التكلس بتاع الشريان الاورطي، وان الشعير بيحافظ على الكلى وبيمنع مشاكل الكليتين. احنا قبل كده في الحلقه بتاعت البقدونس لو تفتكروا اتكلمنا عن ان ميه الشعير والبقدونس والليمون والخله البلديه الاربعه دول اصدقاء الكلى. الدراسه بتاعت اسبانيا اكدت هذا الكلام برضو عن الشعير، وقالت ان يا جماعه الشعير ده لازم اي مريض عنده مشاكل في الكلى، عنده مشاكل او تكلس في الشرايين وخاصه الشريان الاورطي، انت ممكن تستخدم الشعير في الغذاء بتاعك بانتظام زي ما هنشرح دلوقتي. الطريقه هتخلصك ان شاء الله من المشكله دي وهتساعد كتير جدا في العلاج الدوائي بتاعك. طيب انا هحضر الشعير ازاي؟ عندنا 3 طرق لتحضير الشعير. الطريقه الاولى اللي انا اجيب الشعير واغليه في الميه واشربه على طول واضيف عليه ليمون. بس الطريقه دي فايدتها اقل من الطريقه الثانيه. الطريقه الثانيه وهي الطريقه الاحسن والافضل واللي الدراسات كلها بتقول لك اعملها، اللي انت تخمر الشعير في الميه طول الليل. افضل كثيرا، الفايده اعلى بكتير جدا. وكمان في ماده بتكون في الشعير اسمها حمض الفيتيك او الفيتيك اسيد، دي بتمنع امتصاص الكالسيوم والزنك في الاكل بتاعك. فانت لو عملت التخمير او الطريقه الثانيه اللي احنا هنشرحها دلوقتي افضل، لانها بتكسر حمض الفيتك ده وبالتالي بتمنع الشعير يكون فيه ضرر او يمنع امتصاص الكالسيوم بتاعك او الزنك او غيره. الطريقه دي بتتعمل ازاي؟ اللي احنا بنجيب كوبايه من الشعير ونحط عليها 3 كوبايات من الميه مع 6 معالق صغيره من الزبادي. كوبايه شعير، 3 كوبايات ميه، 6 معالق صغيره زبادي، سيبها طول الليل وتاني يوم الصبح بنشربها بالهنا والشفا. هي دي الطريقه المثلى لتحضير الشعير. الطريقه الثالثه اللي اتعملت في الدراسه بتاعت ماليزيا، اللي هم بنجيب الشعير وبنغليه في اللبن وبنشرب اللبن. ولكن انا بفضل الطريقه رقم 2 لان الدراسات كلها بتؤكد ان تخمير الشعير والبكتيريا الحميده اللي بتكون موجوده كمان في الزبادي بالطريقه دي بتكون الفايده بتاعتها اعلى واجمل ومفيش منها ضرر خالص لصحتك. اتمنى ان يكون فيديو النهارده من اسرار وفوائد عجبك. لو انت ليك اي طلبات اعمل فيديو وابعته على صفحتي الموثقه على الفيسبوك، هتلاقي اللي هي الصفحه اللي بالعلامه اللي هي الزرقاء، وقول في الفيديو اللي انا عاوز اشوف الرد بتاع السؤال بتاعي في حلقات اسرار وفوائد. هنعمل حلقات مجمعه نلم فيها الاستفسارات بتاعه الساده المتابعين، هتشوف فيها ان شاء الله نفسك وانت بتتكلم والاستفسار بتاعك الاجابه بتاعته تكون ازاي. يا رب تكون حلقتنا النهارده عجبتك. متنساش تعمل لايك للفيديو، متنساش تعمل سبسكرايب للقناه، متنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم التغذيه والنباتات الطبيه، وما تنساش تشير الفيديو على الفيسبوك وعلى الجروبات بتاعه الفيسبوك، تبعته لاصدقائك على الواتساب وعلى الجروبات بتاعه الواتساب. اشوفك على خير، شكرا الى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.